وصل صوتك. عربي، انت من المشجعين التوانسة القلال اللي موجودين في روستنبرغ، كنت حاضر في مقابله الجزائر. اللقطة اللي اثرت برشا كلام الحقيقة وبرشا ضحك، في الدقيقة 86 بالضبط ظهرت انت في تصويره عند القناة اللي نقلت الماتش، قناة الجزيرة الرياضيه. شنو اللي صار بالضبط وقت البونتو؟ لا يا اخونا، السعودي جاب جنبي قال نحب نهز drapeau نتاع السعوديه. قلت له الله يبارك، تفضل. يجي يقعد جنبي، هزينا drapeau نتاع السعوديه. قلنا يعني يحب يوري معناتها العلم نتاع السعودية اللي هو يساند في تونس. هذه قلت له تغشوش عليك الجزائري؟ قال لي انا ما تغشوش. من كلمة لكلمة قعدنا نلوط على ال barrière. قعدت نحكي معاه، هز يده وهكا. قلت له والله ما احلاها منقالتك، قداش تعمل؟ فهمتني؟ قال لي ما يقارب 40 مليون. قعدت نحكي معاه انا على المنقاله، فهمتني؟ قلت خلينا نشوف شنو هي حكاية الامير اللي على يهديها لنا الامير في ال Coupe d'Afrique بمناسبة تونس. عادي بيه كان، فهمت؟ لين نحكيو على المنقاله ونحكيو على السعودية وانا نعطيك l'adresse وما l'adresse، يعمل هكا وتمركب موتو المساكن. ما فقت بحد شيء. الراجل كي قام ونقص، ما هو حديده، ما نجموش نشدوا رواحنا. جاب شي يشد فيا، ما نكذبش عليك، ماك تعرف تبكي امي ولا تبكي امي. جبدت بيه ودسيته بوني. هو راه normal، حتى كان سعوديين خواتنا وطاحوا وطاح، صحيح طاح طيحه كيما نقولوا فيها كالفاشكه، لكن بقينا طاح هكا في الشبكة تشدوا، ما عرفش العصفور. لكن حتى كان اخواننا السعوديين جات شبابه، هي راهي جات مزيانه. وراه السعودي المرة ذي سعودي بقدره ربي، المرة الجاية باش نطيحوا ملاوي ولا كامروني، باش نقمروه بالضبط. كان كل جمعه كل ماتش نطيحوا واحد، نوصلوا ل Coupe d'Afrique بقدره ربي. فمش قطري في ال programme؟ والله في البرنامج انا نقانصوا فيه. هاو قال لك فما عندنا اخواننا واحد كويتي، هذايا باز معناتها جاي، انا نركحوا فيه باش نحطوه في بلاصته كيما الواحد، وبشويه بشويه. حتى لو كان قلنا حتى كان ما ماركتش تونس حتى فرصه، حتى عاد باش برشا ندزوه، نحن ما على ربي ندزوه، مش نسيبوه. المهم اول ما نلقاو واحد لابس يعني عمامه من اخواننا الخليجيين، رانا باش نرميوه اللوطه في الشبكه، خاطر مبروكين علينا، هما يتيحوا نحن نماركيو.